انا بعد ما اسكت لك مسار. نوره، عندك حق. انا مو نور الفقيره، مو نور اللي تسكت لك بعد. صوتك عالم منا. نوره، عندك حل. امسح صوري. عندك حل. امسح صوري مسار. انت مخبله، امسح الصور بدون الفلوس. امسح صوري مسار، دا اقول لك كافي بعد. بابا، صوتك منا عالم. السلام عليكم. السلام. عليكم السلام. سياق وعوائل وقاعدين هنا. اسفين حبيبي، اسفين. انت ابو المطعم حضرته؟ من المطعم، بس سمعت صوت وسياق. حبيبي، ارجع لمكانك، اسفين. نعتذر. حلو هيجي؟ اسال روحك، اسال روحك. شنو انت تريدين فضيحة انت؟ فضيحة شنو مسار؟ نوره، تعرفين انا الصور اذا نزلتهن حرام شو حيصير عليك بيك؟ مسار، ناس حرام. صوتك عالم منا، جاني تفاهم انا وياك. انت ما تخاف الله؟ انت مو قلتي لي البارحة انت الفلوس شنو موجودة. من بشر؟ اني اثق بحد بعد؟ بابا، احنا بالذات جاني انت. صوتك عالم منا. مستحيل اثق بعد بحد. انت خبله؟ انت انسان غير نظيف. تريدين افضحك؟ انت مو نظيف. نو، تريدين افضحك؟ مع الاسف. يعني ليش جبتيني؟ قلتي لي فلوس موجودة. قلت لك حتى اجيبك تمسح صوري. انت خبله، هيك بسرعة انا حمسح صورك؟ ايش بيك انت؟ اني ما امسح اي صوره الا يجيني المبلغ المتفق عليه انا وياك. اعتبرني اختك. شلون؟ اعتبرني اختك. انت ما توصلين لاختي. اختك دا تتهدد. انت ما توصلين لاختي. ليش ما اوصل؟ ما توصلين لاختي. لك حرام عليك. جا. انت شنو من بشر؟ ناس صوتك عالم منا. مسار، تمسح صوري لو شنو؟ ما امسح اي صوره. والله الم الدنيا كلها عليك. امسح صوري. شنو تريدين لأنه فضيحة بعد انت؟ ما اسكت لك اني. انت الظاهر امشي، خلينا نطلع، يلا امشي قوم. ما اطلع. شو قوم؟ تمسح صوري هسه. تمسح خلينا صوري نطلع. هسه. تحكي. بابا، يا امسح صور. صوري. شو صور؟ شو تهديد؟ ما يعني شو صور؟ شو تهديد؟ هذا انسان غير نظيف. البنية زميلة وياي بالجامعة. عيب صوري. عيب، انت ما عندك شرف، ما عندك خوات. بس اسمحي لي، البنية اختك، بس انت اسمحي لي. شلون تثقين فيك بشر؟ بس اسمح لي. امني يتزوجني، ما اعرف، ما اعرف. بنيه زميلتي وياها بالجامعة، اطلبها فلوس، اطلبها فلوس. يهددني بصوري. جيب تليفون. على فلوسك، عيب عليك. جيب التليفون. شنو تجيبك تليفون؟ جيب لك التليفون. بنيه مثل اختك، لك بنيه، ابدا احكي وياك. ما ادري حقيقته. جيب التليفون، تليفوني. بنيه مثل اختك. ما عندي انا. الصور. عيب. بس لو عندي احكي بابا، وياك. لا ترفع صوتك. بس هدفتهم شنو قرايبك؟ ابطل صبر. عيب عليك. احكيك. ثواني ثواني ثواني، ما نريد نزعج العالم الموجودة هنا. احنا بتجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية. أنا آسفة، تفضل هنا، تعال مسار. طبعا رادوا يصعدوا له. رادوا يصعدوا لك مسار، كان انخبزت خبزة. تعال تعال تعال، تنخبز، تعال. أكيد نشوف بالواقع الاجتماعي حاليا، نشوف الولد يبتزون البنات بالصور، نفس ما مسار حاول يبتز نور. هو اكيد هسه حاليا ماكو صور وماكو اي شيء بيناتهم، هو مجرد يمثلون هاي الصورة. اي متفقين، فانه انتم وقعتوا بالفخ نقدر نقول. هو على اقرب شيء، هذا الشيء بنات انتحرن من وراه، صار يعني شيء كثر بالمجتمع، يعني انت جيتوا خاصة على شيء تستفزون به الواحد. واحنا نريد نوصل هاي الرسالة، هذا المطلوب من عندنا، انه نوعي البنات ونوعي الشباب. اقرب شيء للقلب. والله يا زهر، والله جيت اشمره من هنا، والله اخر شيء قفلت اللي اشمره من هم هنا. راضوا يصعدون عليك من جوا يساعدوك يعني على مسار. على هاي خي شنو يشمروا من هنا؟ لا ما يصير هيك والله، انا لا عادي عمري، بالعكس، وان شاء الله توصل رسالتكم. احنا سمعت الحوار، انت اكيد يعني من كانوا يتحاورون من.